سورة قرتي سورة الزمر الرتمال جي ربي سبحانه وتعالى أفمن شرح الله صدره للإسلام ميلال مي آية خنا دقيفة دوان جو ربي سبحانه وتعالى أفمن نما قرتي يا إرقماخي شرح الله بلسي صدره أي قلبه قلبي إذا للإسلام لأخذ الإسلام إسلام ما فرشوف فهو نمنخ على نور من ربه نور الإيمان نور التوحيد إفقرتي نور توحيد الرجل نمنخ إمو فويل لك جهنميت للقاسية قلوبهم ورق أني نساني قلبي نساني قويدي لك جهنمي سانيفتي ورق أني نساني قويدي قلبي قويدي ورق أولا دفيش مرن الرا هجاب أفتي أفاني وان انتاني ياسويتو ورق ارتي قلبي قويدي حياة صفودة بي وان سلاك أم فجان حياة وان جامع الحياء والإيمان قورنا جميعا يو إيمانا قمني حياة قبض إيمانا يوم قباني حياة قبض وغرتي صفوان جامعا قبض صفو في إيماني ولد ديما ولد توك سلام ما خيزتي دبرتين غرتي صفون قمني ديرتي صفون قمني فويل جي ربي سبحانه وتعالى للقاسية قلوبهم أني ساني قلبي ساني تقوقوي دي لغا جهنمي تيف من ذكر الله أي من القرآن والصلاة أولئك في دلال مبين جي ربي سبحانه وتعالى أولئك ورغن في دلال مبين جلنا إفبه خيس جلا أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه هكذا يقول الله سبحانه وتعالى إذن فمن نمني قرتي يريد الله نما ربين فدين أن يهديه قجلت ربين فدين يشرح نبلس صدره قمسا أو برخون خيانكم بر والله نما يدو قرتي قمت سابلو شرين قبو همتون قبو سيقالي وان تيمن نفرطا حق أرقوف دس جاء سيقالي للإسلام لأخذ الإسلام ومن يريد نما ربين فدين أن يدله جلسو يجعل نقود صدره أي قلبه قلبي ساد ديك الركتو چنكتو يو أتلا اللاجي يتنا كوان غارا خانا غرتي قبارات دربو ديماني صلاة يو يتين صلاة نخونا كغارات تولفات ميرا كيف دولان ومن نما غرتي يريد ومن يريد نما ربين فدين أن يدله جلسو فدين نما ربي سبحانه وتعالى أن يدله أي إدلاله وشقاوته جلنسا هونغو إسا نما ربي فدين يجعلني قد ربي صدره أي قلبه أنسا قد ضيقا أي عن قبول الإسلام غير متصي أبدا فرينتو إسلام ما قبلوا إرباكي مجا أبو ديم نورا تاقيهم فدو إسلام ما سقران اتهما قلت أنتن نقدين سنتو سنجا حقا اتهم تحقا خنم فرطو تقولي ضيقا چنقتو عن قبول الإسلام إسلام ما قبلوا حقا فرطو إن فرطو آيان جو مالف أكا ورّا قرتين نما أتي ديك قرتو سياسا خيدت جلين سا ركو إسا دقيهم فيتو خير مسامله سيقاله نما سياسا رد ديك قرتو توكو يو أتي دقنقر سا دبتن بلا بوفتت دقنقر سا دقيهم فيتو ركو إسا دقيهم فيتو وان تكا دقيهم فيتو خير مسامله سيقاله يو أتوا قرتي ركو سايمت ديقا درورا كتني عن قبول الحق حقا سان قبلو دي دولاف قرتي قادة ركتي جن كتني أبو نمني خون أكنا يتن لا ايقو ما قرتي لفتي لا قمتي او سلا قافز ديگرو سلا انقبو ايه دبي سنين تاري جادوبا تقلي ومن يريد الله سبحانه وتعالى أن يدله نما رب جلسوا فر أي إدلاله وشقاوته جلسوا
سيقالي هونغو إسا خسارة إسا فدي ربين يجعل نقود صدره أي قلبه قلبي إسا ضيقا عن قبول الإسلام ركتو إبو سيقالي إسلام ما قبلوا را حرجا شديد الضيق يعني أكان قرته ركو أجايبا چنكي نچنكا تاو لبوا سدفافي يو نمني قرته تاي قرآن करे لبوا سدفافي خيه نمني يو صلاته إني قبا فنچانيف قبا نمني برچار راخيه قرته للوقتني سيقالي للوقتني أچوكي دي إسان قرته نمني خيه ويتا للوقا ياسري سا أزاني خاني يو إسان ربوسن إني لبوا سدفاف ركته جو إذن نما جالت تتوكو نما تفيدو توكو چنكي سارة قوم فيدو ضيق ركتا إذن وانجو ربي سبحانه وتعالى ضيقا أي عن قبول الإسلام عن قبول الحق حقا فرجو راني ركتا نيش إنكما إسلام ما قبلوا را إيمان نسا سينو راني ركتا حرجا أي شديد الضيق أكان قرته ديبو جبدو يجو تسدو أركاكب ديبا تي ركته أكوانجي كأنما أكوان قرته يسعدو كأنما يسعدو في السماء أكوان سمي والبيجانيني أسر فرطاني ورّي قرين أكا قرته سمي لكم والديمتون أكسجين انجري ربكو كتات آية خانا رافرطا ورّي قرين يقول كأنما يسعد في السماء أي على السماء يجو كان ما قرته سمي والبيو جاني ركتو غارخنا والبيو جاني ركتو چنقمو يجو ركو أجايبا چنقته ركته يجو فمن يريد الله أن يهديه يشرع صدره للإسلام أي للتوحيد وللخير إسلام ماف توحيد فرأتشوف حقا فرأتشوف ومسابا لسربين خربين جلسوا فيديو ومسار ركز نيجين كتا يو اتوانا او بوليسو مالي يو ما عذاب قبري رادو بته غرتگي دوي تاسو او شيخ وانا سوي تربدي او قبري نتي غرتي مارنا جوي في ماري نتي ناسوي نانو راديسا سيغلي مرقانا نو خيسن كوجيزنا سينجا نيركت نيجين كما هانغاتي ولوتي اچي غبو فدي مال جي غمنا جي شوق جي بربر غمنا غرتي ترتا غمنا چيكل فت هو يتاتي غرتي دلاتي وايم توغن انفدو ني دغه انفدو ركو جيران ني چنقاميلو بونا سدفتف ويتاتي دابدي خيغوت هو شيكتي چن نچارا كيبر چارا كمي بوليسو مرقان نخيس خوته هكذا يقول لك كسنجا ضيقا حرجا وان سنيف ركتا ابليسي كس غدابر شيطانا كس غدا هكا فرجو دداف ركته لبو بكاندبا اعوذ بالله وليسو مالتا دبو حقلالي يوسيتي فردو مان دببنا كتابة خنا دبفتي مالف غرتي مرتيرة تنكنن كتابة شوفا دبفتي ما مرتيرة تنكنن واني ركتوف مالي ركو مالتو فيدي بالله عليك ومومت ركو مالتو فيدي سيقاله شمران غرينيس قبا هجابة وفردو وان فيتها سويجين وان سفو غرتي وان قانين قم نقبا يا سويجين سيقاله فتنا غرتي يوتيوب في مارة مالك غرتي في وني خنن كنا چنكي في دبك خنا مشقا في دي خناتو غرتي نمني وان اغريكا سوغد وهذا فتنة المال جانين فتنة مال لينك ابو الراسن فتنة المال سيله ورشيري في لايكي في ما شاء الله اختي ايه اكس اكنا غدي مال غدي سينجتو خنا ايه ما شاء الله اختي تفوف جبادو سيجبيسو قمنا جانغبه سيله شمرنا كرا يجبيسو قمنا يا غوا يا ديوس جبيسو قبدياتي باطل رغ جبيستا سيله وان غرتي سفون قمنه وان غرتي انقام فنه سيله باطل رغ باته جبيست تنين قرايته ونج جبيستو تا قرانان قرايته جبيستو دلغان تيتن مسلاو اذن وان جو ربي سبحانه وتعالى ومن يريد الله سبحانه وتعالى أن يدله جلسون وربين إدلاله وشقاوته
جلنا سا هونغو سافر يجعلني قد صدره وي قلبه وقلبي سا ضيق عن قبول الإسلام إسلام ما كيبل ورا توحيد كيبل ورا رسول جل صلوات ربي السلام عليه ديم ورا سيقله سياسة دي سي إسلام ما قبل ورا ضيق حرج أما سياسة متنا دي سي التاني بوف كيسا باسي غرتي دين كي قبضو إسي قبري سفيدا إسلام ما قبري سفيدا دنيا تيس آخرة إسي سفيدا إس بهي غيسا يوتن ضيق أنهار يباقي يعني ركتا او تنا كمدي فلو هاي نمي قتلو ميمو ماري تماري تيمو هاي نبتي دومي سيغرتي خاصو فيتا تو وردو ميزن وردو مي خاصو فيتا بالله عليك ماري تدومي إيشو تدومي ماري تدومي خدومي دومي فرات ربين هاي ديرتادو ديم فيد غادو ديرتادو ديم كاسي وردو ميزن هل تستطيع دنديسا إن دنديس إذا ما لري وردو مي تديسي أتيغرتي كساني تندومين أتلين وان انتان رت كساني تندومين إذا تنافو فتمسك بكتاب الله كتاب ربي قبضو سنة رسوله قبضو خذ هذا الدين دين كان أركم مرقاتين قبضو سيقاله وان بلا أركم مرقاتين قبضي دين أركم بتاتين قبو تنديسي اترك هذا ديسي هرجا ضيق عن هرج اتولفات تبا وانا تجتون كان وانا تتيتو كان غرتي اتراكتني راكت نجن كماو جاو دربي فيغا إذن تناف دوبا غرتي ربي سبحانه وتعالى وان جو دوبا غرتي ضيقا نراكتا عن قبول الإسلام حرجا درا تجبات يجو كأنما يسعد في السماء أكوان سميع البيانينيت قال كذلك أكست يا إرقماخي يجعل الله ربي قولا الرجس أي العذاب على الذين لا يؤمنون ورقرتي ربي تنمن ربي تنمن أكنا قول ربي سبحانه وتعالى عذاب ساني غناف أكنا تيجو إذن رب العزة والجلال وانجو وهذا خندوب قرتي صراطي وهذا خني صراط خرا قرتي صراط ربك خرا ربي خيتي يا إرقماخية وهذا خني صراط ربك خرا ربي خيتي مستقيما خرا سري خرا حقا خرا خنا هاي وي أبدو خرا خنا هذا الطريق هو الإسلام إسلام ما خران سباس خرا قرتي إسلام ما ملنجو خرا سياسة خرا ديمقراطي خرا سوشياليستي خرا جني خرا بلاكلا خرا كل طرق الشيطان خرا شيطانات أرنوف دفتقرته وكذلك نولي سيقاله بعض الظالمين على بعض نرفوتا موتي ظالمة قرته ركرخا أمة جفرة وسين على لات وهذا خني صراط خرا صراط ربك خرا ربي خيديت مستقيما خرا سري إيجا قرتي طريق الدالة خرا ور ربي جلتي إيجا رادوبة بود ربين خرا ور قرتي هونغوي إيجا رادوبة بودا خرا ور حقا رادوبة ربي سبحانه وتعالى وهذا صراط ربك مستقيما أي منصوبا على الحال وهذا الدين الذي شرعناه لك يا محمد يجو خران نتي خراسي قول يخون خران سري خن